مرحبا بكم مرة أخرى، يتجدد لقانا معكم يوميا كما عودناكم، معكم الشيف مؤمن في الكوجينة متاع الدار live كما عودناكم يوميا باش نحضروا مع بعضنا العديد من الوصفات اللي ان شاء الله تعجبكم. Donc تنجموا تتفاعلوا معنا، تخليونا commentaire، تقولوا لنا شنو الدباره نتاع اليوم، شنو حضرتوا، شنو باش تحضروا، شنو les plats اللي حضرتوهم وعجبوكم، شنو les plats اللي تحبونا نحضروهم. تنجموا تتابعونا على الفيسبوك شيف مؤمن يونس، الانستغرام زاد كيف كيف، abonnez-vous في الانستغرام، partagez، تنجموا تبارتاجيو التصاور نتاعكم les plats اللي حضرتوهم الكل، تاقيو فيهم في الانستغرام شيف مؤمن يونس. ساره bonjour، bonjour ساره. Donc كما قلت لكم مرة اخرى جدد لقانا معكم يوميا كما عودناكم باش نحضروا مع بعضنا العديد من الوصفات كما عودتونا جميعا اللي قاعدين يتابعوا فيا على ال live باش نحضروا des plats. نجموا تتفاعلوا، تخليونا commentaire على الانستغرام، على الفيسبوك، تاقيو كيف كيف، واللي فلت حاجة ينجم يتفرج على chaîne يوتيوب شيف مؤمن بن يونس. بالنسبة للدباره نتاع اليوم، ثريا bonjour، bonjour، bonjour. donc حتى لين ياخذوا الناس الكل، عندنا جماعة تبارك الله متنسين يتابعونا في ال live، donc حتى لين يحضروا الناس الكل باش نقول لهم شنو الدباره نتاع اليوم. كيف كيف انتم تنجموا تقولوا لنا شنو حضرتوا، شنو باش تحضروا، تخليونا في commentaire وتتفاعلوا. هذايا كوجينه نتاع الدار، كوجينه live. donc ان شاء الله يعجبكم بطبيعته ال live. باهي لميا عسلامة chef، bonjour، bonjour. اليوم باش نحضروا صدر بالكعابر، donc صدر باللحم مفروم. فما حسو فما صدر، donc الحسو بالفرينه والصدر بالسميد، صدر بالكعابر. بالنسبة للشربه هكا نوعنا شوي، surtout خاطر ال quinzaine الثاني نتاع رمضان ديما ان شاء الله بقدرة ربي نقولوا احنا نحاولوا نعملوا des plats حلوين برشا، نبداو حايرين في تباره ما نعرفوش شنو باش نحضروا وشنو باش ندبروا. هذاك علاش اخترنا لكم اليوم صدر بالكعابر، كعابر لحم مفروم، نبداو هكا مزوزين يعملوا 66 كيف، شوية هريسه، شوية نعناع شايح، شوية ثوم، يعملوا 66 كيف. بعدها هي باش نعملوا سلطة كلها منفعه، هي سلطة تاع باذنجان. بالنسبة للسلطة البارح عملت عجة بالمرقاز على طريقتك، اي normalement نصورها تعجبك لميا. وشنو رايك؟ نجم تقول لنا شنو ال commentaire، شنو عجبتك بعد ال discussion تاع حكاية في العجه، شنو نحطوا الفلفل والا طماطم الاولاني. من بالحق صدقوني في ال confinement توا وفات، يعني تسمى ال confinement شوية خير وين كنا وين صبحنا. العجه عندها بلاصتها، العجه دخلت لل identité، دخلت للطابع. bonjour، bonjour نزار، تحياتي. donc كيما قلت لكم العجه راهي عندها l'identité نتاعها ودخلت ولات بصمة، جزء لا يتجزا في المطبخ التونسي من l'identité نتاعنا. يعني كي تقول انت تحب تفرح بانسان، عندنا العجه بالمرقاز، عندنا عجة في الماء، هذيك الحاجة الباهيه. نذكركم نرجع لكم شوية بال menu. donc مع الصدر بالكعابر باش نحضروا سلطة نتاع باذنجان، باش نحضروا tarte بالسبنيخ والكوتا، باش نحضروا poulet على الطريقة نتاعنا sauté بالخضره وشوية جلجلان، كيف كيف باش نحضروا كوكيز بالشوكولاته. donc المرة هذيا بالنسبة لل dessert ماهوش باش يطلب برشا وقت، ماهوش باش يطلب برشا جهد. محمد bonjour، محمود، لميا هايلة شيف يعطيك الصحة، وليد bonjour، bonjour اهلا وليد. كيما قلت لكم راهو ال dessert ce sont les petits détails qui font la différence. احنا هنا في الكوجينة راهو ما حناش باش نكونوا نطيبوا خير منكم انتوما اللي قاعدين تتابعوا فينا الكل، mais هاو نحاولوا نشتركوا. تيجيني bonjour، نحاولوا نشتركوا. اكرام bonjour، يا كرام كل فوندون يا كرام. وليد قلت لكم يعني نحاولوا نجتهدوا في ال live باش نعديو مع بعضنا سويعه كي باهيه في ال live، فيها interaction، نستفادوا، الناس الكل تستفاد. امين نجار عملنا لنا شوية ملاوي chef، bien sûr تنعملوا شوية ملاوي بقدرة ربي. سميرة bonjour. les plats الحاجة اللي احنا فرحانين اللي تبارك الله التوانسة الكل ولاو هكا يبارتاجيو، ي partage autant de plats. bonjour رجاء تيجاني bonjour. les plats الكل نشتركوا في المطبخ، يعني لمتنا حاجة وحدتنا هاكا تو ما فماش كورة، وحدنا المطبخ وحدتنا الماكلة، شو محلاها حاجة باهيه. donc ان شاء الله ديما ملمومين وملمومين في الخير وملمومين على طاولة في الافراح والمسرات. سلام نورا. كما قلت لكم باش نحضروا الصدر بالكعابر في الكوجينه نتاع الدار، حاجة عادية spontanée. bonjour محمود. Dessert هاكا باش تعرفوه من توا، dessert قلت لكم كوكيز ساهل، عندنا préparation تاع viennoise spéciale تاع كوكيز. صابرينا عسلامة حاضرة فيسع فيسع. Donc ما عليكم كان تتابعونا تعطيونا. Bonjour chef, tu peux nous faire des desserts healthy et pas trop lourds pour رمضان؟ اي سي امين خويا دل بالطبيعه on essaie. مريم bonjour ات نورة ان شاء الله. Donc سلوى وتبارك الله قاعدين تفاعلوا معنا برشا les commentaires. قولوا لنا شنو الدباره نتاعكم، شنو حضرتوا، وخلي المنفعة تصل الناس الكل. تنجموا تبارتاجيو ال live باش الناس الكل يستفادوا من les plats اللي احنا قاعدين نحضروا فيهم، و surtout من ال discussion اللي احنا قاعدين نحكيو. فما interaction، فما un échange. انتم تقولوا لنا شنو الدباره نتاعكم، اللي ما عندوش دباره يجي يتبع الدباره نتاعنا، وهاكا المنفعة تصل للناس الكل. به، donc بالنسبة للمنيو كيما العادة والعوايد، نبداو توكلوا على ربي باش نحضروا شربه. Bonjour bonjour فتوح، نهارك زين. رحاب نواصل علوش. Donc توا دبارات، توا دبارات، خرجونا الجرينتا اللي عندكم، خرجونا الشيء اللي موجود في مخاخكم نتاع الدبارات. هيت نعطيو le max، ال max، ال max نتاع الدبارات، حاجة لمسه تونسية 100% تونسيه، ونفتخروا اللي احنا توانسة واللي عندنا مطبخ تونسي غني برشا. Donc نشكر الناس الكل اللي ساهموا في ال live هذايا، حازم بن عيسى راديو Banlieue Nord وخالد عويش تونسكوب. تنجموا تتفرجوا على الفيسبوك شيف مؤمن بن يونس، ولا rediff على ال chaîne YouTube شيف مؤمن بن يونس، ولا الانستغرام. اعطيونا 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 الجرينتا اللي عندكم وشنو عندكم دبارات تونسيه، وهات احنا نكونوا les ambassadeurs نتاع الماكلة التونسيه، احنا سفراء نتاع الماكلة التونسيه، احنا اهل الكرم واهل الضيافة اللي كي يجيب حذانا ضيف نصنفوا له ونفرحوا به من انواع السلايط الكل التونسيه، الحورية المشويه، ال fruits de mer، انواع البريك الكل، الطواجن، الكسكسي. Bonjour شلي، bonjour سلوى، merci beaucoup chef على sauce fromagère très bonne، صحة وشفاء. Bonjour ات بالحاج مريم. نحاولوا on partage autant من الماكلة التونسية نتاعنا، الماكلة الزمنيه، الماكلة اللي هي البصمة نتاعنا من قاع الخابيه، حتى لو كان نجموا نزيدوها touche revisitée، المفيد المنفعة تحصل. Donc تو باش نبداو بالحاجة بالحاجة كيما العاده. باش نحطوا شوية زيت ديو نجمه vitaminé plus، باش نتبعوا بالسياسة بالسياسه. نبداو هكا، عندنا couteau زغرون. فاتن نبيل bonjour. باش ننظفوا خضرتنا بالسياسة بالسياسة مع بعضنا، هانا عاملين جو. انتوما ذكروني، قولوا لنا شنو عندكم les plats، شنو les plats اللي تحبوها، شنو اول plat طيبتوه في حياتكم، شنو اول plat كانت معاه حكايه. الحقيقة فما des plats نقولوا احنا يقول لك والله كل plat هذاك j'ai raté le plat هذاك، mais ولا لي ال plat من اعز les plats اللي عندي. Donc احنا كلنا زاد كيف كيف، اي انسان دخل الكوجينه وبدا يتعلم السياسة بالسياسة وبدا يستفاد، حضر des plats وحاول يستفاد بهم. Donc نورا oui c'est vrai. سونيا صباح الخير شيف، شنو هو ال menu؟ ال menu به للجماعة اللي خلطوا معانا بالنسبة للدباره، عندنا صدر بالكعابر، عندنا سلطة تاع باذنجان، عندنا tarte بالسبناخ والقوطه، عندنا دجاج sauté بالخضره والجلجلان، وال dessert عندنا cookies. Donc كيما قلت لكم تنجموا تقولوا لنا شنو الدباره نتاعكم. Chef recette crêpes، هاي recette crêpes بالدوتشيل bien sûr. Donc تحية ليكم الناس الكل اللي قاعدين يتبعوا فيا. Normalement فما حاجة وصلت توا اللي هي حلو من pâtisserie لاسين، un petit coucou pâtisserie لاسين، pâtisserie لاسين اللي خمت في الناس الكل. هاو pâtisserie لاسين تو. Donc نهارك زين شيف، منور live، وانا احسن حاجة معناتها صحن مخرونه ولد بحر. نونا شيف روز ازعر شنو تحط فيه خضرة به بصل؟ تنقول لكم bonjour chef، le menu c'est quoi aujourd'hui؟ Donc كيما قلت لكم تخمم فيكم pâtisserie لاسين، ديما pâtisserie لاسين adresse باهيه. انا personnellement كمؤمن انساو اني ك chef je recommande fortement pâtisserie لاسين، على خاطر تلقاو فيها sans gluten، ال gluten free، وتلقاو فيها sans sucre، يعني adresse حلوة برشا. هذوما خليهم باش نبدو من بعد نرجعوا لهم، وهاني نجيو بزوزة حلوه. احنا من هولندا معاكم، مرحبا. مقرونة اول مرة بديت بها به. Donc نحاولوا نحكيو ونتفاعلوا فيسع فيسع، تبعوا الغاز. بالحق يعطيكم الصحة الناس الكل اللي قاعدين تتبعوا فيا في ال live، راكم تشجعوني باش نحاول. نعطي plus نستفادوا، تصير فما interaction. كيما قلت لكم، شنو هما les plats اللي يفكركم اول مرة انتم حضرتوها، اول مرة طيبتوا كوجينه، اول مرة دخلتوا للكوجينه؟ نعرفوا كنا البارح حكينا وقلنا الكوجينه غرام، الكوجينه فيها برشا حب، برشا محبه، و surtout في رمضان لمتنا مع عائلتنا. ال confinement حتى اي حاجة يعملها يكون عنده جانب باهي وجانب خايب، mais بالحق تلمينا كلنا مع بعضنا. coucou من باريس، مديحه la Tunisie، تحيا تونس، ان شاء الله ربي يحمي تونس، وهذاك نقولوا احنا راس المال. به، باش نبداو بالحاجة الاولانيه. فما زاد كيف كيف départ chaud و départ froid، surtout في ال pâtisserie. تحية لسي هيثم، donc نقولوا له هاكا يتابعنا في ال dessert. عندنا dessert باش نحضروه يعمل 66 كيف. يا سي هيثم تابعنا، قلنا شنو رايك هاكا. للي ما عندوش دباره ينجم يتابعنا اليوم ويقول لنا شنو رايه في دباره. عندنا منيو كامل يعمل 66 كيف. المنيو الاولاني باش نحضروا الشربه. شافي فنان تيلي محبة بالطبيعه. Donc تحية لل sponsors الكل اللي موجودين في الكوجينه، اللي بيهم هما نجمنا نعملوا live باش نعطيو au moins فكرة ودباره كل يوم. به، كالعادة باش نحطوا شوية بصل باش نحضروا بيه الفاح نتاع الصدر. امين يا رب، ربي يحفظ تونس. صحيح، خاطر تونس بلاد باهيه برشا للي يعرفها، خضرتها راه ما فماش حتى بلاد اخرى. باش تعرفوا راهو تبارك الله كي نخرجوا في les foires، في les manifestations برا، يقولوا لنا راكم عندكم حاجه، عندكم un produit magique على الاخر اللي هو الخضره. الخضرة راهي النكهة نتاعها spéciale على الاخر. باهي، donc اليوم خذينا شوية لحم مفروم نتاع فرح. شايف بالله عجينة فريكاسي شنو recette ك؟ باهي، تنعطيك recette عاليه. mon premier plat c'était mini pizza. chef كل live سوني. اي، قولوا لنا، ذكرونا، قولوا لنا شنو هما les plats اللي حضرتوهم اول مرة وشنو هي الحاجات اللي صارت. نعرفوا اللي surtout فما برشا عباد حضروا les plats. ال plat ينجم ينجح من اول مره، نجم ما ينجحش من اول مره، donc ce sont les petits détails qui font la différence. باهي، باش نوريكم الصدر بالكعابر mais على الطريقة نتاعي، يعني ديما à ma façon. ناخذ شوية لحم مفروم مع البصل، donc le fait انه باش يتقلى باش يعمل un petit rappel، من بعد باش يبنن الصدر شوية بركه. يعني كيما نقولوا احنا نعتبروا رواحنا اللي فما كعبوره من الكعابر اللي احنا حضرناهم تفتفتت. علاش؟ خاطر كي نقليو اللحم مفروم مع البصل فما كل goût اللي يخرج يبدا بنين برشا. باهي، سله سله كيما قاعدين تراو. en attendant لهنا نحضروا سلطة تاع البتنجان. donc عندنا هاكا ال plaque Whirlpool Excellium، سهل لنا الخدمة نتاعنا في الكوجينه. باش نكملوا باش هنا امان شاف عجينه القطايف، الله يبارك، عجينه القطايف. باش نكملوا نحضروا en parallèle à part ال soupe باش نحضروا سلطة نتاع بيتنجان. تو تراو الطريقة نتاع التحضير و surtout المنفعه، خاطر السلايط راهو entre parenthèses. يزي شيف، خلي كل شيء بالسترة، تو يزيدوا يهزونا خضرتنا به. لا والله لا، هما راهو souvenir يقعدوا، كل يقعدوا souvenir. الحقيقة يعني bon انا personnellement نسيت شنو الحاجات اللي عملتهم، رغم اني دخلت الكوجينه وانا صغير مع الوالده، ربي يفضلها، كيف كيف مع الوالد، حتى الوالد يعرف يطيب راهو، مش كان الوالد. تحية ليهم وربي يفضلكم ووالديكم الكل اللي يخليهم تاج على ريوسنا. باش نحضروا en parallèle الصدر وباش نحضروا سلطة تاع بيتنجان. donc كيما العادة والعوايد باش نحطوا شوية زيت نجمه، عندنا شوية بصل. bonjour فاتن. ديما راهو كيما قلت لكم تنجموا تخدموا départ froid و départ chaud، يعني ما فماش حتى فرق. راهو الاجتهاد في المطبخ يكون موجود، الاجتهاد راهو ماهوش science. روز بخضره وجاني بنين، اما الحق هو صحيح. ولا و surtout الجماعة اللي كانوا نقولوا احنا عزاب هكا يطلبوا في ساعة الو بابا الو امي، اسمع قولوا لي، قلنا كيفاش نحضر ال recette الفلانيه، قول لي كيفاش عملت. به، حطينا شوية بصل في ال poêle باش نعملوا سلطة نتاع باذنجان، mais الباذنجان باش يكون légèrement poêlé. به، نغسلوا الباذنجانه، ما يسالش. Surtout في الكوجينه، ماذا بينا ديما نقراو حساباتنا، حتى لو كان خسرنا الخضرة من بكري نعاودوا نغسلوها، يعني ما فماش حتى مشكل، كلها فايده للناس الكل. تبعوا الغاز بالسياسه. الدباره نتاع اليوم شاف، بالله شاف يخليك، اليوم باش نعمل فريكاسي بالك recette ك احسن. الله يبارك، دوبا نكمل ال live نعطيك ال recette نتاع الفريكاسي. برشا توا فما ثلاثة ولا اربعة طلبوا recette تاع الفريكاسي. به نعطيكم l'astuce بالنسبة للسلطة نتاع الباذنجان. الباذنجان الله يعينك شيف محمد. الباذنجان باش ما يكحلش ماذا بينا de préférence نحطوه في شوية ماء وملح. Donc هذيا salade نتاع باذنجان tiède، mais باش نشوفوها بنكهه اخرى. نجيبو le couteau chef، couteau نتاع العادة، مش بالسكينة صغرونه. قصوهم en dés باش يكونوا légèrement poêlés. السلاطه هذيا راهي منفعه منفعه منفعه، نعرفوا المنفعة نتاع الباذنجان. كما قلت لكم كان ماكمش تخدموا به بالوقت تنجموا تحطوه شوية ماء وملح ويعطينا باش يقعد ما يكحالش d'une part، وباش يكون légèrement poêlé الباذنجان. نعرفوا surtout شكشوكه بالباذنجان تعمل 66 كيف، يعني فما عندنا مطبخ نتاعنا راهو غني برشا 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 بالماكله التونسية الزمنية من قاع الخابيه، اللي ب ingrédients بركة تبارك الله، بحاجة خفيفة تكون حاضر plat يعمل 66 كيف. Donc توا شكشوكه في الصيف mon chef، بالله لازانيا بلاش عجين. ربي يفضلك ويلدا عايش فضلك ما عندك. انتم زاد كيف كيف يمكن جماعة راهو هذايا live مع بعضنا الناس الكل، يعني باش نقولوا احنا نوليو اسره مع بعضينا، ما تخافوش. قولوا لنا شنو عملتوا les plats الكل اللي ratés ولا اللي مش ratés، ما يصيرش. راهو الفايدة انه الانسان يقعد له souvenir، quelque soit حاجة باهيه ولا حاجة خايبة، راهي تقعد كل شيء يقعد souvenir، ما احناش باش نهربوا منه. به تاخذوا باذنجان نزيدوها البصل اللي ذابل دوبلاش. شنو هي دبارة اليوم؟ عندنا صدر بالكعابر، عندنا سلطة نتاع باذنجان، عندنا tarte بالسبناخ والقوطه والدجاج، عندنا دجاج كيف كيف بالخضره والجلجلان، وعندنا cookies. Donc الكل راهو يقعد souvenir بالحق. الحاجة الباهيه اللي في الكوجينه، اي حاجة عملناها باهيه خايبة، و surtout راهي الكوجينه مش كيما ال pâtisserie. الكوجينه عرفت كان حاجة bon جات مالحة هكا قبل les techniques، نحاولوا نستفادوا من les techniques الكل. نحطوا بطاطا بالنسبة تبدا حاجة مالحة، حاجة كانت طابت généralement تبدا حاجة مسوسه، نقولوا حاجة طابت على مساس، ماذا بينا de préférence ما يعني ما عادش تتصلح كان طابت حاجة على مساس. كريمة كرومه به باش نمرقوا الشوربة كالعادة. ديما سنة سنة تنفوحوها، نتبعوها بسيسة بسيسة ونفوحوها. قاعدين نحضروا في سلطة نتاع الباذنجان. تنوريكم زاد الطريقة كوكيز بالشوفان، اي bien sûr. يعني هاكا ال langage نتاعنا لمتنا تكون موجودة لمتنا في الكوجينة. Donc تنجموا كيما قلت لكم تقولوا لنا شنو هما الدبارات نتاعكم، شنو هما les astuces، شنو هما les techniques اللي موجودين. نزيدو نمرقو نتلهيو بها ونفوحوها. باش ناخدو كعيبة طماطم، surtout راهي كوجينة عندنا معاها souvenir. شكون اللي قبل حرق عظمة، شكون اللي حب باش يتحصل على عظمة مروبة وعملها طايبة. Donc هذوما الكل des détails رجعنا لكم. انا غالب نعرفوا قص ساعات التليفون des appels ولا حاجة. قلت لكم فما شكون اللي قبل حرق عظمه، فما شكون اللي كان يتصور plat باش يطلع له حاجة معينة، donc ومن بعد طلعت له حاجة اخرى. كيف كيف هذوما كل نجموا نبارتاجيهم مع بعضنا ونعطيو les détails. مثال حاجة كيما قلت لكم، حاجة جات مالحة كنا نحطوا بطاطا، والا حاجة تبدا جارية هاكا نعقدوها. ساعات الناس بكري يقول لك خذ شوية ماء وشوية فرينه وفيسع فيسع حاول صلحها كل préparation. ساعات الصوص نفكروها فيسع فيسع وننساوها وتكون الصوص عقادت ما عادش جاريه. هذوما الكل حاجات في الكوجينه يفكرونا برشا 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 souvenirs. Donc حطينا اول حاجة البصل كيما تراو، باش نوريكم ال poêle. شوف les couleurs محليهم. عندنا شوية بصل، عندنا شوية باذنجان، عندنا شوية طماطم باش نفوحوها تو، شوية ملح وشوية فلفل اكحل. هرب من الكوجينه، مشكلة عظمه. لطف لطف، ربي يلطف بينا من حلقة الكوجينه. mais والله بالحق يقعدوا souvenirs حلوين برشا. نحطوا شوية ملح، شوية فلفل اكحل. وقداش من واحد ساعات يسخايب الغاز يشعل ومن بعد ينساه ما يلقاهوش يشعل ويقول c'est bon ها الفطور باش يحضر ولا سبيها الصوص ما حضرتش. Donc ال départ هذايا بالنسبة للسلطه، نطفو الزيت هذا، نقص شوية jambon، شوية jambon، شوية جبن. Donc عندنا jambon تاع دجاج مليحه. كل شيء باش نقصوه en dés. بالله جلبانه بسوبيا كيما جلبانه بالدجاج. به جلبانه بسوبيا صدقوني عندها نكهة اخرى. ديما كيما قال بكري فما شكون معنا قال الماكلة راهي بود البحر عندها نكهة اخرى. بالنسبة للجلبانه مش كيف كيف. فما شكون من الاول يقلي السوبيا ولا ال sèche، وفما شكون انا personnellement نخليها ناقصه شوية تياب. يقول لك ال sèche هذيا فرشكه وطايبه كيما البطاطا. صباح النور شيف، شنو هي المنيو نتاع اليوم؟ المنيو نتاع اليوم كيما تراو قاعدين نحضروا في سلطة نتاع باذنجان، salade tiède، قصينا شوية jambon مليحة، نقص شوية فروماج. بالطبيعة حضرنا en parallèle قاعد يحضر صدر بالكعابر. راضي بوزيدي، رمضان مبروك، يعطيك الصحة. باش نزيدو نحضروا poulet sauté بالخضره، و même temps زاده كيف كيف باش نزيدو نحضروا كوكيز في ال dessert. ما نساوش بالطبيعة ال tarte بالقوطه والدجاج. باه كالعادة هاكا سلايطه تبدا مشخشخه تعمل 66 كيف. للجماعة اللي يحبوا يقولوا لنا على الدباره نتاعهم تاع اليوم، شنو هي دبارتكم اليوم؟ شاركونا، واللي ما عندوش دباره عليه يتبعنا بالسياسة بالسياسة، واحنا نعطيوه دباره، وهاكا المنفعة تحصل للناس الكل. Donc تنجموا تلقاو ال live موجود على الفيسبوك، كيف كيف على للي ما حضرش يتفرج عليه في ال rediff على اليوتيوب. باش نقصوا شوية فروماج، نقصوه en dés. هاكا سلاطه كل قدير وقدره تبدا سلاطه مشخشخه. باه باش نطفيو عليها خاطر باش تقعد tiède. وبعد عندنا les ingrédients اللي باش نخلطوهم فرد مرة. Donc كم نقصو الفرماج، نجمو نزيدو نقصو شوية معدنوس، يعني بالخضرة اللي عندنا موجودة يكون سلايطة كلها منفعة تعمل 66 كيف. به هذا كل نجبدو لا à part. Donc هذا صحيح يلزمني هو من قاع الخابية تاع ماماتي الله يرحمها. يعني شفتوا كيفاش بربي recette sauce béchamel وشكرا. به محامية هبلوني كل يوم حايرين في دباير. المحاميات حايرين في دباير. Donc بداو ما يعرفوش عليهم، كان يجيو بحذانا يتفرجوا في ال live نعطيهم احنا دبارة حاجة تعمل 66 كيف، يقولوا لنا هما زاد كيف كيف شنو الحاجات اللي يحبوها. بالنسبة للصوص تاع ال béchamel، donc على ايتر حليب عندنا tant pour tant على قد الفرينة قد زبدة والا المارغرين. اول حاجة نخليو الحليب حاجة يعني لازم باردة وحاجه سخونة. Donc الحليب خليوه à part، فما شكون يحب يتفيدو بلاش، sinon يعني ما جيتش بحذايا الصوصه شيف بقيت نستنى فيك. والله ان شاء الله تو نجيب صوصه pour très bientôt في ال confinement. انا اشتهيت برغل عملته طاجين ورقة salade russe بسمه راضية شيف ديما نغلط مخر عايش. شنو المنيو؟ عايش الحوت باهي، عندك سلطة مشوية، سلطة خس، حوت، كبده، دجاج، هذوما الكل نتاع البارح. كان شربه جديدة ما يصيرش فما حتى مشكل. هاني ضفت الفيديو live في مجموعة محاميات. يعطيك الصحة يا هاجر. امال ما يسالش، راهو حاجة قديمة ولا راهو rien ne se jette، tout se transforme، surtout في الكوجينه كيما قلت لكم. بالنسبة للصوص تاع البشاميل، لتر حليب عليها 60 60، يعني 60 جرام مارغرين ولا زبدة او 60 جرام فرينه، هذيك نخلطوهم من الاول على الغاز، ça s'appelle roux. من بعد نمرقوا بالحليب، يعني نصبوا عليهم الحليب ونحلوهم بال fouet فيسا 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 énergiquement. من بعد نفوحوا بشوية ملح، شوية فلفل اكحل، شوية فلفل ابيض de préférence، و noix de muscade، وهكا تكون حاضره الصوص. باش نبارتاجي دبارتي معاكم، bien sûr، مرحبا بيك بارتاجي معنا سميه. مقرونة بالعلوس لا وشربة سن عصفور و dessert عشب بال pistache، ما شاء الله، اللهم صل على النبي. سليمه، شربة حوت، قاروس مشوي، عجب كروفيت، هكا ولد البحر، ريت ولد البحر اليوم titulaire، يعني تبارك الله هكا موجود، شربة حوت والقاروس المشوي والعجة بالكروفيت، سوابع بريك بالكروفيت، اللهم صل على النبي. السلطة نتاعنا حضرت، باش نتعداو تو باش نحضروا ال tarte. هذا خلينا à part، نجيبو poêle واحدة أخرى. الكوجينة نبداو بالحاجة بالحاجة، نحضروا مع بعضنا ال farce. به راضي، تبارك الله عليك، تبارك الله عليكم الكل، راني نحبكم برشا برشا برشا، surtout انتوما شجعوني في ال live باش نقولوا احنا نخرج الجرينتا اللي عندي. به بالسياسة بالسياسة، نشعلوا الغاز كالعادة، قلت لكم ال plaque Whirlpool هاكا اللي خالت retard، فيسع فيسع تعاونوا في الكوجينة، والله بالحق يعني حاجة باهية. روضة بوعسيدة خرات، bonjour. donc باش نبداو نحضروا توا الدجاج نتاع الدجاج اللي قلنا عليه بالخضرة، ومن بعد عندنا دجاج باش يكون موجود لل tarte. donc نحاولوا ديما في الوقت نعملوا ال plus. كيفاش ال plus؟ فيسع فيسع. امال عياشي. به اللي خلط en retard نجم نقولوا له menu. donc عندنا زرب الكعابر، سلطة نتاع باذنجان، tarte بالسبناخ والقوطه، وعندنا دجاج sauté بالخضره والججلان، وعندنا كوكيز. به maître هدى حويشي، ميرسي ليك والهجوره. donc يعطيهم صحة الناس الكل اللي قاعدين يبارتاجيو في ال live، partagez autant باش المنفعة تحصل للناس الكل. تو باش نعملوا كل واحد تختوخ نتاع ال tarte، باش نحضروه بالسياسة بالسياسه. هاكا ساهله عملية، انا هادية. باش ناخذ شوية بصل. مديحة، moi j'ai fait شوربة كسكسي avec légumes، علوش et du pain fait maison. اللهم صل على النبي. يعني هاكا بالحق لمتنا الكوجينة وما شاء الله الناس الكل ولاو. مريم حسيبي، برافو. يمينة، الله غالب pour des empêchements خلطت retard. اي جيب billet retard، جيب billet retard، خلطت retard. هاكا مالا باش تقول لنا شنو هي الدبارة اللي حضرتها يا يمينة. chef bonjour، شنو هي الدبارة نتاع اليوم؟ donc بالنسبة للدباره نتاع اليوم كما قلت لكم، صدر بالكعابر، عندنا سلطة نتاع باذنجان، وعندنا tarte بالسبناخ والقوطه والدجاج، وعندنا دجاج poêlé بالخضره والججلان، وال dessert cookies. به باش ناخذوا شوية بصل، دوبليش بصل. عندنا escalope de poulet نتاع مليحه، نحطوا شوية زيت كالعادة، شوية زيت نجمه، شوية البصل. فما شكون كيف كيف يزيد شوية زعفران وشوية كركم. ça fait grand plaisir كل يوم نشوفوك en pleine forme. يعطيك الصحة شيف رفيق، c'est grâce à vous زاد كيف كيف اللي انا نبدا en forme ونبدا عامل جو. ناديه، وذنين نقاضي ونتفرج. به donc حطينا شوية البصل، نقصوا شوية الاسكالوب تاع الدجاج. donc عندنا اسكالوب تاع دجاج مليحة كيف كيف، شوية اسكالوب هاو نغسلوه. هذا باش نحضروا بيه ال tarte. به بسمة دريدي، شربة حوت. تبارك الله جماعة الكل قاعدين تفاعلوا معنا، قاعدين تقولوا لنا شنو هي الدبارة نتاعكم وشنو باش تحضروا اليوم ولا شنو، واللي ما عندوش دبارة ما عليه كان يتابعنا في ال live واحنا نعطيوه دبارة. هكا حاجة سهلة، ما طلبش برشا وقت، ما طلبش برشا جهد، وما تتكلفش برشا برشا، surtout نعرفوا اللي الدنيا تبارك الله غليت برشا برشا. donc بسمة، شربة حوت، سلاطه مشوية و pâtes طاجين سبناخ. طاجين سبناخ احنا باش نعملوا tarte بسبناخ. donc ما عليكم كان تتبعونا، نوريكم كيفاش نحضروا مع بعضنا في دبارة اليوم. كل يوم live à partir من بعد ساعتين حضروا مع بعضنا. صاحبي هاني هبط في les pages الكل، يعطيك الصحة يا مومو، شيف مومو زاد كيف كيف. ها معانا شيف محمد. توا خدينا شوية البصل نزيدوه الدجاج، سكالوب تاع الدجاج، يعني الزر تاع الدجاج نتاع مليحة. انتوما هاكا تفاعلوا معانا، قولوا لنا شنو هو الدبارة نتاعكم، شنو حضرتوا، شنو هما les plats اللي تراوهم، شنو هما les plats اللي تحبونا احنا زاد كيف كيف نحضروهم. جي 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 باش فاطمة ديري باه. كيما قلت لكم فما شكون في ال farce نتاع السبناخ يزيد شوية كركم ولا شوية زعفران باش يعطي النكهة لل farce. باه هذه توا باش نتعداو نجيبو المغرفه الصغرونه، نجيبو المغرفه الصغرونه ونتعداو نفوحو، والا كان ما لقيناش حتى المغرفه الصغرونه هي لهنا اللي باش نفوحو بيها 12. نحطو شوية ملح لهنا، شوية ملح لهنا، شوية فلفل اكحل، شوية فلفل اكحل. ريتو surtout في الكوجينه شوية هريسه في بلاصة فلفل بر العبيد زاد كيف كيف. قدرنا كسكسي بالقرنيط، اي ان شاء الله نقدو كسكسي بالقرنيط، اما القرنيط ما نخلطوش عليه. القرنيط القرنيط ما نخلطوش عليه، هذيك المشكلة اللي surtout توا التسويم نتاعو طلعت برشا. خلطوه نتعداو كمية التفاح، عندنا شوية كركم surtout نعرفو المنفعة نتاعو. باه شي صافي جابس جي c'est quoi تو كي جيت. باه تو كي جيت قاعدين احنا حضرنا صدر بالكعابر، encore قاعد يمشي. بالنسبة لصدر بالكعابر عندنا ال farce نتاع الطاجين plutôt ال pâte ال tarte بالسبناخ. حضرنا ترابلسي bonjour. باه حضرنا باش نحط شوية كركم مع الدجاج. كيما قلت لكم حضرنا صدر بالكعابر راني قاعد نفوح فيه. هي ايوتا انا حايره باش نعمل شوربة بالدجاج وخبزه محشيه في عود البريك وسلاطه مشوية. لاحظتوا شي حاجة اللي recettes بارك الله فما خير ربي موجود بالنسبة les recettes surtout في رمضان. les épices كيما قلت لكم هاكا تلقاو في les épices في زهره la vitrine du terroir وبحذا ال marché تاع المرسى. الخضرة زاد كيف كيف اليوم خدينا كيما العادة هو موجودة مع عند عماد ال marché تاع المرسى. تنجموا تاخذيه وتلقاو كل شيء. les épices épices من الجميع موجودين كيما قلت لكم في زهره la vitrine terroir. فما هذايا les herbes de Provence كيما تراهم، نفوحوا شوية بركة مع الدجاج يعطيونا نكهة بنينه بنينه. نخلطوا مليح. هذه هكا هكا بدا يظهر. مريم pâte tarte انت باش تعملها ولا حاضر؟ pâte tarte حضرتها قبل ولازمها ترتاح، عملت pâte feuilletée. donc كيف كيف نجمو تو قدرة ربي نوعدكم النهار نعملو نهار، ويمكن يكون غدوه نهار ان نحضروا فيه pâte feuilletée مع بعضنا، ولا نحضروا حتى pâte croissant. هذه شوية هريسه في الصدر بدا يحضر باش ناخذو في ال préparation. باش ناخذو شوية خضرة باش نقصوها باش نحضروا بها الدجاج باش يكون sauté، يعني بشوية بشوية هاكا المنيو الدباره نتاعنا تبدا توضح بالسياسة بالسياسة. هواتف غربي bravo merci bravo لكم انتوما الناس الكل اللي قاعدين تتبعوا فيا. في الاثناء هذيا باش نحاول en attendant باش نتلاها بال salé، باش نتلاها بال sucré زاد كيف باش نخلط فيسع فيسع الوصفة نتاع الكوكيز ونخليها تطيب في ال four باش نربحوا الوقت باش au moins نتوما بيتكم زاده ما تقلقوش. donc السلاطه حضرت، ال farce هاي قاعدة en cours، وهاو تو باش نحضروا ال préparation تاع الكوكيز. ديما نحاولوا ننظفوا راستنا. بسمة عايشك chef. pâte تاع كرواسون باهي، نحضر لكم ان شاء الله pâte تاع كرواسون قدرة ربي. هكا مش كان نسي بركة تغسل في المعون، حتى رجال نغسل المعون normal. شيفين نغسل المعون وننظفوا ال plan de travail نتاعنا. كيما قلت لكم باش نحضروا فيسع فيسع ال recette نتاع كيس. ها هو الباكو حاضر، اللي يحب ال recette يلقاها موجودة déjà عندنا ال préparation viennoise spéciale cookies. سليم بوزريبه اهلا بيك، سليم عايش خويا الغالي ودي طياري. bonsoir chef، بربي recette بال gâteau. باه bien sûr les recettes الكل اللي انتم تحبوهم نحاولوا ان شاء الله بقدرة ربي نحضروهم. ما عليكم كان تخليونا حتى message تو نبعث لكم les recettes. كيما تراو طريف الدجاج هاكا قاعد يحضر طرطوخ بالسياسة بالسياسة، نخليه سله سله باش فرد مرة هاكا نحطو ال tarte ونزيدوها الكوكيز. به المقادير والطريقة نتاع الاعداد هكا هاو اللي طيب لازم plan ديما نضيف بالطبيعة bien sûr. به بالنسبة للمقادير باش نسحقو 50 غرام مارغرين وباش نسحقو كعبه عظم. نجيبو العظم بحذنا، العظم قلنا déjà غسلناه وحاضر، mais ميسالش نزيدو نذكروكم. باش ناخدو كعبة عظم نفقسوها هكا يبدا موجود هذيك. ما نساوش بعد l'utilisation surtout حتى كي نستعملو العظم ماذا بينا نغسلو يدينا. باهي كعبة العظم حاضرة، وعندنا 50 غرام مارغرين. باش ناخدو 50 من غرام مارغرين جولدينا حذانا هذا نفقدوه هاكا عوينه لهنا وعوينه لهنا. انا نتبعو بالسياسة بالسياسة. ناخدو ال préparation technique ساهله، donc على 180 degrés grand max من 15 ل 20 minutes يكون حاضر كوكيز. هذه هي الحاجة الباهيه l'astuce، surtout كيما قلت لكم في واحد ما لقاش دباره وحاير وما عرفش شنو يعمل. طريقه نتاع التخليط ساهله، فما deux sachets deux préparations. باش نحل قدامكم les deux préparations. عندنا préparation الاولانية اللي فيها la base، وعندنا préparation الثانية اللي هي فيها les pépites نتاع الشوكولاتة. باه donc هو راكم خليهم وحدانا كيما قلت لكم هو مع بعضنا. donc juste باش نزيدو ال préparation هذه باش نزيدوها كعب عظم و50 غرام تاع مارغرين. من بعد نعملو 18 كعبوره نتاع كوكيز ونحطوهم في وسط البلاتو ونحطوهم في ال four. يعني recette ساهله برشا برشا، ما تطلبش برشا وقت، ما تطلبش برشا جهد. شاف قول لي ال pâte الخبز محشيه كيفاش باش تجيني هشوشه. donc بالنسبة لل pâte كيف تجيك هشوشه، في وسط ال pâte ماذا بيك de préférence تحط شوية حليب هو اللي يخليك ال pâte هشوشه، وشوية عظم. نطلب منك اهداء لهم. احلى تحية للمحامين الكل، لما راكم تخوفوا المحامين راهم يخوفوا فهمتني؟ لا نفدلك بالطبيعة نفدلك، اما احلى تحية للمحامين الكل وللناس اللي قاعدين يتفرجوا علينا الكل الكل، من محامين، من طب، من مهندسين، من شيفين، من ربات بيوت، الناس الكل اللي قاعدين يتفرجوا نقدم لكم dédicace هاكا يا هاجر. لا حطينا ال préparation كيما ترى هكا normalement. شايف بربي pâte ناجحة لل baguette farcie، الله يبارك. سهلة العملية كيما قلت لكم، يلزمكم تخدموا شوية بالكاس surtout في الكوجينه هكا، طلع لهنا طلع منا طلع منا باش ما نحرقوش الفطور ما يتعش علينا حتى حد. ال préparation صبيناها باش نزيدو 50 غرام margarine، généralement مغرفه c'est l'équivalent تاع 50 غرام. باش نحركو مليح مليح. وكيف كيف نزيدو توا كعبة العظم. يعني recette ساهلة، ما طلبش برشا وقت، ما تطلبش برشا جهد. كيف كيف ما تسحقش لا appareil لا حتى شيء. المفيد هاكا تكون عندنا ال pâte حاضرة. بالطبيعة رانا باش نخدمو بيدينا هاكا، ما نسحقوش des gants. أعز خدمة في الكوجينة ال contact باليدين، surtout في les pâtes، في ال pâtisserie، في الكوجينة. يعني on fait ça avec amour et par amour. Donc surtout ال détail هذايا اللي يلزمكم تحضروا. ونعرف جماعة تحب dessert بالشوكولاتة، كوكيز توا يعملوا 66 كيف، هذيك الحاجة الباهية. هاكا فيسع فيسع نخلطو مليح مليح. هاكا عطيتكم دبارة، وانتم قولوا لي على دبارة اللي مازال ما قالش الدبارة نتاعكم. خليونيش نعمل l'appel ونعرف شكون ما قالش الدبارة نتاعو. قولوا لي هاكا انتم شنو حضرتوا. فما شكون يحب يقول، فما شكون ما يحبش يقول، بالطبيعة ما فما حتى مشكل. mais هاكا احنا للي ما عندوش دبارة ينجم يتبعنا، نعطيوه recette بنينة تعمل 66 كيف. قاعد نحضر في الكوكيز بالشوكولاتة، نتفقد كيف كيف شوية ال soupe. نعرفكم مركزين برشا برشا. هايك ال pâte كيفاش ولات un mélange homogène. بالطبيعة ما تخافوش للي باش يسهل قبل، راهو كعبة العظم من 40 60 غرام. يعني كعبة العظم للي يجيك يقول لك راهو بالنسبة لي أنا عملت وما تلمتليش ال pâte، راهو يمكن كعبة العظم ساعات في الميزان تبدا شوية. كيما تراو ال pâte هاي تلمت. تو باش نجيبو بلاتو من ال four، الدجاج هذاك يزيد حضر، نجيبو تو بلاتو من ال four. حاجة الباهية عندي four Whirlpool sixième sens، donc ال four هذايا يعاوني في ال préparation الكل، surtout que ce soit في رمضان ولا hors رمضان. الحاجة الباهية sixième sens يعني تنجم تطيب رقعة من plat من غير ما يتخلطوا الريحة نتاع ال plats الكل. والحاجة الثانية زادة كيف كيف الثالثة plutôt اللي هو يعمل auto clean، يعني في un système بال vapeur يعمل auto clean. باش نعملو كعبرات كيما هكا، ومن بعد وقت ال cuisson déjà يذوب. شوكولاتة pure تعجبني، bien sûr شوكولاتة pure تعجبك. باش نحضرو presque 18 كعبوره، يعني هاكا باليد نحاولو نكيلو هاكا. المنفعة تحصل للناس الكل، surtout في رمضان. فيسع فيسع هاكا 15 دقيقة يكون عندك dessert يعمل 66 كيف، كوكيز بنين بال pépites تاع الشوكولا. هذوما توا نحضرو الكعبر ومن بعد نزيدو نكعبروه سياسة بالسياسة. هاكا نصور توا باش يبداو في ال quinzaine الثانية الدبارة نتاع ال dessert والكعابر بالشوكولاتة والحاجات، وإن شاء الله ربي يحيينا بخير وكل عام وإحنا حيين بخير. donc هذوما 4 6 وكعابر كبار مسيلش. هكا يعني recette سهلة برشا، ما تطلبش برشا وقت وخفيفة وتعاوننا surtout وقت في رمضان. نعرفوا اللي برشا يحيروا. هكا اني قاعد نحضر في كوكيز للجماعة اللي خلطوا علينا زاد كيف كيف، قاعد نحضر في cookies home made hand made. اي شو محلاك الكلمة هذيك، home made hand made، يعني حاضر في الدار. وماذا بكم زاد كيف كيف نجموا تدخلوا صغيراتكم معاكم للكوجينه وتغرموهم من توا في الكوجينه. راهي كوجينه فن، كوجينه غرام، كوجينه حب، كوجينه القلب الكبير، كوجينه اللي ما نحسبوش الوقت، كوجينه راهي كل شيء. هو تقول لي شنو عملت ريم معلش، الله يبارك. donc قاعدين نعمل في الكعابر نتاع كوكيز. بالنسبة للكعبرات 3 6 9 10 باهي كيكافيو الناس الكل. هذوما الكعابر تاع كوكيز. كوكيز خدينا préparation viennoise، زدناها 50 غرام مارغرين، ومن بعد زدنا كعب عظم. للي خلط retard ينجم يلقى rediff في الفيسبوك. نتوما تنجموا تبارتاجيو الفيديو live باش المنفعة تحصل للناس الكل، وتنجموا كيف كيف تحضروا les plats تاعكم. تاجيوني في الفيسبوك شنو فيها recette chef امنه. donc امنه موسى، بالنسبة لل recette قاعد نحضر في cookies، préparation حاضره viennoise، زدتها كعب عظم وزدتها 50 غرام تاع مارغرين. شنو هما ال préparation؟ نحي la cuillère casserole سليمه. هاي ميصيرش، اما انا je préfère ديما نخليها المغرفه، تعرف علاش ولا لا؟ باش هاكا بيدي اليمين نتفكر نحرك. mais حاجة باهيه هاكا اللي انت فايقه معانا سليمه، يعطيك الصحه. هذوما الكعبرات نتاعنا نتاع الكوكيز، ما مساش ناخذ بخاطرها ونحي نحرك مرة باش ما يتغشش علينا وما يتغش علينا حتى حد. كيما تراو قاعدين نحضروا في الكعبرات نتاع الكوكيز وحدهم وحدهم، من بعد باش نزيدوهم les pépites تاع الشوكولا. هاكم déjà espacés. به هذايا زايد الكل en bois ميسالش، اي bien sûr en bois ميسالش. زايد الكل نحاول نحيوه. هذوما كعبات الكوكيز كيما تراو فيهم. عندنا préparation les pépites تاع الشوكولا. donc العيشة هاكا بالشوكولاته، ناخذ شوية pépites تاع شوكولا باش نحطوهم من الفوق. فما زاده كيف كيف de préférence اللي انسان واحد اخر، يعني نجموا تحاولوا تجتهدوا les pépites تخليهم في وسط ال préparation، يعني وقت اللي كبرنا ال préparation حضرناها خلطناها نجمو نزيدو pépites. mais انا حبيت يكونوا هاكا les pépites من الفوق في وسط كوكيز. وبالطبيعة نتوما زادا كيف كيف تنجمو تجتهدوا، والاجتهاد راهو موجود في وسط الكوجينة باش نلقاو من بعد résultat باهي. يعني هاكا تبدا زيت شوكولاتة، اللي يحب شوكولاتة بالطبيعة احنا نحاولوا نحضروا لكم العديد من الوصفات اللي هي ان شاء الله تعجبكم وان شاء الله تكون بنينه. جربوها وقولوا لنا رايكم. هاكا حتى الشوكولاتة اللي باش تذوب تعطينا نكهة اخرى مع ال pépites تاع الشوكولاتة. توا مقالي كان باش نحط في ال four باش يقعد هكا كعبوره مش تطرحوا شوية. باهي انا نوريكم كيفاش. بعد ما كعبرته donc طرحته شوية وحطيت ال pépites تاع الشوكولا كيما تراو هكا، وتوا باش نحطو في ال four. بالنسبة لل cuisson من 12 ل 15 دقيقة. donc الحاجة الباهيه في ال four Whirlpool sixième sens هكا يعاوننا، ولدي يعاوني في التطيب وتحسوا. هاي bien sûr كيما قلت لكم راهو الكوجينه راهي غرام، راهي محبة، راهي كل شيء. juste نغسل يديا هاني معاكم. كوجينه راهي حب، كوجينه كلمة كبيرة. كوجينه ما نعرفش يمكن خاطر انا يعني شاف كوجينه، mais بالحق نحب كوجينه. عملت ال choix نتاع الكوجينه بحب، يعني حتى حد ما اوبليجاني اني انا نعمل كوجينه. انا اول غرامي بعد ما خديت الباك قلت لهم باش نمشي نقرا كوجينه في سيدي ضريف. donc نظفوا كيما العادة ال plan de travail ديما مرتاحين. باش نحضروا تو مع بعضنا donc الدجاج كيما قلت لكم شنو هو المنيو اليوم شيف رحموش. donc بالنسبة للمنيو عندنا صدر بالكعابر، عندنا سلطة تاع باذنجان حضرت، عندنا تختوخ نتاع باش نعملوا به tarte بالسبناخ والقوطه، عندنا كوكيز في ال four، وعندنا دجاج بالخضره. donc باش ناخذوا شوية خضرة فيسع فيسع على السريع. نقصروا شوية خضره. معنا شوية سفناريا. انا بنتي تعشق كوجينه، اما انا ديما نقمعها خاطر بالبز الكوجينه. ما يسالش خليها بالبز الكوجينه، ما الا باش تتعلم. راه كنا يعني اي انسان بدا بالتبلبيز في الكوجينه من بعد عطاه نكهة اخرى. سليم بوزريبه chef في pépites موش يتحط مع ال préparation من الاول. به كيما سليم، تحية ليك سليم. سليم ولدي، كي نقولوا ولدي يعني قرا عندي بحسره الايامات توا تجري. Les pépites تاع شوكولا فما deux choix، تنجم تحطهم في وسط ال préparation ولا تنجم تستكفى باش تحطهم فوق الكوكيز. يعني انت وشنو تحب، c'est un choix à prendre ou à laisser. به خديت كعبة سفناريا، كعبة betterave، هاي كعبة betterave تعطينا coloration بنينة. انا نحب coloration تاع ال betterave، surtout المنفعة نتاعو اللي توا généralement راهو يحضروا بيه détox betterave. نغسلو خضرتنا. تيك الصحة، تيك الف صحة، عسلامة عسلامة شيف، اش عندنا اليوم؟ باهي لحظة برك راني جايك يا سليس. نغسل خضرة ونجيك. نزيدو قرين فلفل من هنا. هذه خضرتنا باش نزيدوها للدجاج. الدبارة نتاع اليوم عندنا صدر بالكعبر، عندنا سلطة نتاع باذنجان، tarte بالسبناخ، وعندنا دجاج sauté بالخضرة والججلان، وعندنا كوكيز حاطينه يطيب. عسلامة شيف الأزهر. به عندنا شوية كزبر زادة، طريف كزبر هو اللي مع الدجاج باش يعطينا نكهة أخرى زادة. نجيبو كعيبتين طماطم cerises. شايف خلطت مخر. انا ال tarte حضرتها ولا لا؟ مازلت ما حضرتش ال tarte، باش نحضرها من بعد شوية. حضرت juste باش نحضروا ال farce نتاعها، mais تو باش نتلاها بالدجاج باش من بعد نحط ال farce فرد مرة تطيب. donc باش نجيب شوية tomates cerises، 3 كعبات، شوية حبق، وكعبه فجل. وتو نتلاهاو في القصار نتاع الخضرة. باه كالعادة قص الخضرة شوية، فينا كعبة فجل قصيناها رونديلات، كعبة سفناريا، لفت، betterave هاني جايو. ليك وحشة يا سليم، عايش خويا الغالي. نظفوا خضرتنا كما قلت لكم، راهو كوجينة غرام، كوجينة فيها برشا حب. هاو باهي خلطنا اليوم. donc نذكروكم زاد كيف كيف الوقت، normalement تنجموا تخليو commentaire كان الوقت يساعدكم ولا حتى ما يساعدكمش، خلي نلقاو نجموا نديكاليو فيه شوية باش الناس الكل تحضر والفايدة تعم الناس الكل. باش ناخذو سفناريا هكا نحطلكم باش نجمو تراوني. المفيد هاكا احنا الفايدة تعم وتحصل والناس الكل يستفادوا. donc باش نخلصو سفناريا en fines lamelles en bâtonnets. على المباشر يعني سي الياس. donc نشكر الناس الكل اللي قاعدين يتبعوا فيا surtout في ال live واللي عاملين جو. وينكم هاكا تفاعلوا معانا، قولوا لنا شنو الدباره نتاعكم. هذه قصينا بالنسبة للسفناريا، نقصو الفلفل، يعني الخضرة surtout تبدا راهي مشكلة تعطينا بنه اخرى شوية. لفت هاك الصحن نتاعنا يكون. عسلامة مرام أنس، c'est quoi le menu؟ يمينة هانا رحاب عسلامة. donc ال menu صدر بالكعابر، ومع صدر بالكعابر عندنا سلطة نتاع باذنجان، ومع سلطة باذنجان عندنا tarte بالسبناخ وكوته ودجاج. عندنا توا ال poulet sauté بالخضرة، قاسينا شوية لفت، قصو طراف surtout coloration اللي باش يعطينا ال betterave راهو coloration عالمية للجماعة اللي خلطوا. يعطيك الصحة شيف، ديما معانا في الكوجينة. والله هاني نحاول نكون معاكم في الكوجينة، نحاول المنفعة هكا يستفيدوا بها الناس الكل. وهكا هاي هاو ال four فكرني يقول لي راهو وصلنا 180 degrés. كعبيت كوكيس تبارك الله ولاو نتبعوهم سياسة بسياسة، ما نخبيو عليكم حتى شيء، نحضروا مع بعضنا في direct. ندى bonjour، نقص شوية betterave. نزيدو نقصو شوية بصل زاد كيف كيف. Et on démarre في ال préparation تاعنا. به la tarte ricotta, c'est quoi le truc qu'on fait pour ne pas avoir la pâte mouillée après le cuisson؟ باهي عندنا goutte lisse نتاع Landor 100% lait. تبعنا تنوريك كيفاش ما يلزمش ال quantité نتاع liquide برشا موجودة باش ما تكونش جارية. Bon زيد الكل نحيهم من بعدين، نحطو شوية زيت للعادة نجمه، هنا الفرماج موجود هنا، pâte feuilletée حاضره، نحطوها pâte في الفريجيدير باش نجمو نحلوها مع بعض. وعندنا دجاج حاضر نتاع مليحة. Donc يعطيك الصحة ندي. اي شيف مؤمن منور معنا، اي ايوت. به donc كيما قلت لكم باش ناخذ شوية دجاج، حطينا في l'étape الاولانية شوية زيت، عندنا ستيك نتاع ال poulet، يعني poulet مخصوص كيما ستيك هكايا. اما chef betterave باش يصبغ على légumes، betterave باش نرميوهم في الاخر. Donc زيت حطيناه، نحطو ال morceaux نتاعنا تاع الدجاج. من قبل كل شيء باش نحاولو نقصوه. Donc الدجاج خضرة هيك مخصوصة مفوح حاضر باش طعم مليحة. نجمو نجربو recette، اعطيونا رايكم. رمزي اهلا خويا يا معلم، احلى شيف رمزي رزاق. هاني جايك راهو ال four déjà يزعمر من بكري، قلت له هاني جايك. كيما قلت لكم راني قادر نحضر في الدجاج على طريقة، تابعوني بالسياسة بالسياسة. نغسلو يدينا، كوكيزة وخضر، يا سادة يا سادة. شو محلاهم كعبات الكوكيز، يعملوا 66 كيلو. ها نوريكم باش ما يطيحوش. donc ان شاء الله يعجبكم. هذايا كوكيز محلاهم، لازم نخليوه هنا. هاكم ال four محلول. donc généralement بالنسبة للدجاج هكا يسيب وحده وحده، دجاج الازهر سيب الدجاج من désossage من بعد قصوه. بالنسبة للدجاج حاضر، يعني ما قصيتش، هو ستيك نتاع دجاج حاضر نتاع مليحة مفوح اموره مريقله، يعني عندنا كان cuisson désossé بالطبيعة، وانا زدت كملت قصيت. ناخذ شوية بصل، ديما الكوجينة هاكا عندنا les ingrédients تبارك الله ما شاء الله، les ingrédients بزاف اللي يعاونونا باش نجمو نحضرو حاجة بنينة. dédicace الوردة الباهية يا شيخ ما يتغشوا علينا. أهلا سليم، يعطيك الصحة يا سليم. OK توا باش نحط الخضرة، نضيف شوية بصل، شيخ شوية لفت. فهمتك شيخ، هذا المنديل مفوح ماشي دبل يا نزهر. وكيما تراو فيا قاعد نزيد في الخضرة، هاي الخضرة coloration المزيانة. ناخدو ريحتين حبق، ناخد شوية كزبر، نقصو كزبر باش نرميه من بعد. عندنا طريقة tomates cerises، ومن بعد نرمي betterave. donc يعني حاجة سهلة برشا برشا، ما طلبش برشا وقت. شوف محليل ال coloration اللي موجودة هنا. ونزيد نكهة بشوية ال betterave اللي باش يعطينا منظر آخر. باش نزيدو حاجة أخرى، نزيدو نقصوه. donc الدجاج هكا coriandre من بعد hors du feu باش يعطينا البنه. كل شيء تعلمته الكوجينه الا قص البصل زربه نتاع الشيفان. donc ان شاء الله قدرة ربي تولي تتعلمها بسيسه بسيسه، القصة ما فيها حتى شيء. شيخ مروان هاو معنا، شيخ مروان يقول كيفاش القصة نتاع البصل، قصة سريعة. شوفوا محلاها coloration. Bonjour مروان. عندنا شوية سلسلان هاو هكا نزيدوهم على الدجاج. وعندنا sweet chili sauce نتاع الفوركيتا باش نحطو شوية. Donc juste نحلو l'emballage هنا. هكا يبدا يفلسي عالمي. شوف تحسو plat asiatique، bien sûr c'est plat ينجم يكون asiatique بطريقة هاكا كيما تراو. ونزيدوه توا سر المحبة زيادة البنين اللي يعمل 66 كيف، اللي هو طريف عسل. donc قلت لكم على العسل هذايا مع عند صاحبي موفق اللي عنده projet في الوسلاتية في القروان، يعمل العسل وعنده زيت زيتونة زاد كيف. هذايا بالنسبة للعسل. وهكا يكون الدجاج غرب يعمل 66 كيف. باهي، نحطو توا coriandre hors du feu déjà طافين عليه، وندخلو ال plan de travail باش نحضرو مع بعضنا tarte. قبل كل شيء نفوحوها ال tarte. باهي، زيد كل نحيوه، نحيوه هنا نطفي لكم الكوجينه بالسياسة بالسياسه، حتى شيء ما هو صعيب، وعليكم كان تقعدوا معايا. وانا هاني ننظف في الكوجينه. ما ننساوش بالنسبة للزلابه باش نحطوا سميد، donc عندنا سميد تاع الورده نحطوه من بعد. باش نحضروا الكعيبرات نتاع اللحم مفروم هذايا نبعدوهم من بحذانا. باش المنفعة تحصل للناس الكل، donc معنا شوية كبار زاد كيف كيف بعد الصدر. المفيد نتوما زاد كيف كيف للي ما عندوش دبارة لا ياسر مزيان. عايش خويا محمد، نتوما زاد كيف كيف تنجموا تقولوا لنا على الدبارة نتاعكم. زيت الكل نجموا تعطيونا رايكم في الدبارة. كما قلت لكم كوجينة راهي غرام وفيها فن وفيها برشا محبة. باهي، l'étape الاولانية نظفوا ال plan travail تاعنا. نحضروا ال farce ومن بعد نجيبوا ال pâte. بالنسبة لل farce عندنا دجاج اللي حضرناه بكري وبرد. نذكركم اللي تنجموا تبارتاجيو ال live على les pages الكل، وعلى بارتاجيو حتى على les pages نتاعكم في الفيسبوك باش المنفعة تحصل للناس الكل. شايف غدوة ليلة نص رمضان لازم ماكلة زمنية، bien sûr لازم ماكلة زمنية. ان شاء الله نحاولوا نحضروا ماكلة زمنية تعمل 66 كيف. حطينا الدجاج، مع الدجاج عندنا goutte l'andorre، donc باش نحطو pot كامل. L'avantage في ال goutte déjà lisse 100% lait، ماذا بينا liquide ما يكونش جاري بطبيعتها وقت ال préparation. باش نحطو pot كامل. وعندنا فروماج 100% emmental تاع l'andorre زاد كيف كيف باش نزيدوه لل préparation. هكا تبدا تزيد الفرماج، نحطو باكو كامل، نخليو شوية باش نزينو بيه من بعد من فوق. فما كيف كيف شكون يزيد عظم طايب يعني مسموط ولا عظم ني، يعطيك الصحة شباش الطيب. سارة donc خلطت علينا. donc باش نحضرو توا tarte بالسبناخ والقوطة والدجاج. donc حطينا قوطة، حطينا دجاج، حطينا الفرماج. باش نعملو pincée صغيرة تاع شوية ملح وشوية فلفل أكحل، باش ناخذو البلاتو الطبق اللي باش نحضرو بيه ال fond tarte. يعني farce هذايا مازالها juste عظم، تبعوها بسيسه بسيسه، ما نزيدوش برشا عظم de préférence. هاكا نقراو حساباتنا، خليوها à part. هذا البلاتو باش نحضروا فيه ال pâte هكا. جيبوا ال pâte باش نحلوها، هاي وحدنا ال pâte feuilletée كنت حضرتها من قبل. جيبوا rouleau الفرينة، هكا باش نحضروا مع بعضنا ال tarte. Donc de préférence باش نحطو اخترنا فرينة تاع الوردة هكا كانكم تراو فيا، تهبط juste بسياسة بسياسة trépied. ماذا بينا ما نحطولهاش برشا chef les épinards مخر من غير ما نطيبو فمي به. بالنسبة ل l'épinard انا personnellement مانيش باش نطيبو، donc باش نخلي surtout ما فيهوش روح l'épinard، باش نخليه كامل بالوراق نتاعو، باش نرميه في فوق ال fond تاع ال tarte. باش نحل ال pâte كما تراو، هاي فيسع فيسع. بالنسبة لل pâte feuilletée نجمو كان نحاولوا تو بقدرة ربي نعملو نهار نحطو فيه recette نتاع ال pâte feuilletée باش هاكا كيما تقولوا نتوما المنفعة تحصل للناس الكل. ما استحقش برشا جهد. وهي ال pâte محلولة، باش نجيبو ال fond نحطوه لهنا. بال paume نتاعنا بسياسة بسياسة on presse gentiment. نقصو زيت الكل. زيت الكل باش تقص. بعد احنا زينة نجمو نحكمو فيها. اهلا بيك شيف زيزو وجراد، هاي هاني جايك على ال four. ريت الحاجة الباهية في ال four تاع ويربول Sixième Sens انه ذكرك بكل شيء، يعني يعاونك في الكوجين. باه باش ناخدو فرشيطة باش ننقبوها كما قاعدين تشوفوا. باش نحطوها طيب في ال four باش تطيب à blanc. فما كيف كيف شكون اللي يحضر يطيب بالحمص، فما شكون يخليها simple. Mais surtout بالنسبة لنا احنا كيما قلت لكم الهدف يكون واضح، واحد زاده ان ال tarte تطيب. باش نحيو الكوكيز اللي حضروا بكري. الجماعة اللي خلطوا علينا ها نوريهم الكوكيز اللي حضر. Donc هاو كوكيز خرجناه من ال four، وطيب باش نحطو نطيبو ال tarte. Cookies fond ال tarte généralement زاد نعطيكم astuce باهيه، mais انا توا فيكو في ال live نوريكم فيسا فيسا. De préférence تحطوها في ال congélateur ومن بعد تنفوريوها، تسخنوا ال four 200 درجه وتحطوها طيب على 180 درجه. بالنسبة لل pâte في اي pâte باش تعطيكم résultat باهي. نحطو في ال four à blanc. شوفوا الخضرة Donc حطينا ال pâte à blanc تطيب، عندنا شوية فضله من ال pâte feuilletée، ما حناش باش نطيشوها، نقول لكم كيفاش نستغلوها. نعرفوا surtout توا سخانه ال pâte feuilletée تعبنا شوية في الخدمة نتاعها في الكوجينه، mais احنا باش نحاولوا نستفادوا. Rien ne se jette في الكوجينه، tout se transforme. شنو قاعدين نطيبوا؟ زهرة الخليج. Donc قاعدين نحضروا في tarte بالسبناخ والقوطه والدجاج. حضرنا زر نتاع دجاج، زر نتاع بالكعابر، حضرنا سلطة نتاع باذنجان، دجاج poêlé بالخضره، زدنا العسل والجلجلان، كوكيز طاب. Donc نتوما انا توا قاعدين باش نستغلوا ال partie تاع ال pâte اللي قعدت. شنو هو نوع ال four بربي شيف؟ نوعية ال four، donc نوع ال four Whirlpool Sixième Sens، اخر génération. تعرفوا surtout واحد في الكوجينه راه يحاول يدلل روحه وياخذ ال matériel اللي يعاون، ال matériel اللي يسهل له حياته. ال plaque وال four وال hotte زاد كيف كيف Whirlpool Sixième Sens. Donc عنده technologie، c'est la haute technologie، اخر حاجة وصلت في التكنولوجيا نتاع les fours. Sixième Sens يعني عنده الحاسة انه يعاونك في كل شيء بالوقت. فيه 150 programme، فيه l'auto-clean نتاعو ينظف روحه وحده. ال four ذكي، يعني ال four l'intelligent. الفضلة نتاع ال pâte اللي قاعدة باش ناخذوا كيف كيف هذايا ال coupe pâte باش نقصوها مشرفة sous forme de bande، باش نزينوا بها من بعد ال pâte. Donc كيما تراو قاعد نقص فيها des bandes، هذيك باش تكون زينة. شايف عندي مشكلة، استخدم ورق الزبدة يتحرق، علاش؟ Donc يعني ال papier راه كي تستخدمو ماذا بيك انت وال température باش تحط باش تخدم بها، وال usage نتاعو راهو اكثرية مرة واحدة ولا grand max مرتين، ما يستحملش ال température. و surtout انت ونوعية ال four، يعني كان ال four فيه نار مش air répulsif، ما فيهوش هواء، فيه نار بركة، هذاك وقتها يحرق راهو ال papier cuisson. بالنسبة لل papier cuisson يبدا déjà beurré حاضر باش به. كيما قلت قاعد نقص هكا في ال bande نتاع ال pâte اللي فضلت، rien ne se jette، tout se transforme. نعمل نطلع ال four aussi هذاك علاش ان شاء الله نولي كيفك ان شاء الله بقدرة ربي الناس الكل يوليو شيفان. الناس الكل انس شيف. قداش تقعد ال pâte في ال four؟ ال pâte في ال four déjà حطيت juste le temps اللي يسخن ال four، donc même pas cuire à blanc 7 دقائق، هاو déjà باش نعمل عليها طلع. Le temps اللي احنا خدينا زاده كيف كيف الفضلة نتاع ال pâte قاسيناها en bandes باش نحيو زيت الكل، باش هاكا ما نطيشوش منها برشا، من بعد باش نزينوها بالسياسة بالسياسة. احسن نوع نتاع four حلومه احلام، احسن نوع نتاع four والله كيما قلت لك، يعني مش خاطر ال four اللي موجود عندي في الكوجينه Whirlpool Sixième Sens نجم تخدم بيه، عنده تكنولوجيا حلوة برشا. بعد ما قاسينا en bandes بالنسبة للنوعيه نتاع ال pâte، به كما قلت لكم تنجموا تفاعلوا معنا، تخليوا لنا des commentaires في ال live، تقولوا لنا شنو رايكم في دباره. نعرفوا في رمضان تحيروا في دباره، تقولوا لنا شنو حضرتوا، والا اللي ما عندوش دباره هاوكا عليه يتبعنا في ال live يشوف شنو باش نحضروا. عندنا صدر بالكعابر، عندنا سلطة نتاع باذنجان، عندنا tarte بالسبناخ والقوطه، عندنا poulet زاده مع الخضرة، وعندنا كوكيز احضر. Donc مازالت لنا كان ال tarte، وهكا باش يكون المنيو نتاعنا حاضر 100%. Normalement باش نزيدو نحاولو farce، باش نزيدو نحاولو شايف وقتاش نخمم في الملح ولا في الحلو. بالنسبة لل شايف صور لنا ال four واعطينا فكرة على سمو به. تو ليكم ال four. بالنسبة لل four. هات نوريكم تو بالسياسة بالسياسه، باش نهز معايا الميكرو باش نوريكم four، نوريكم surtout هاي الكوجينه. ها ال four، donc هذايا ال four كيما قاعدين تراو ويربول، هو ال micro-ondes زاد كيف كيف. l'avantage نتاعو فيه sixième sens، donc ينجم يعاونك في كل شيء، يعطيك الوقت، يعطيك 150 programme موجود في ال four تعاونكم. اي بالنسبة لل pâte راني زاد كيف كيف نقرا شوية في les commentaires. بالنسبة لل pâte اللي قصيتها en bandes، هاكا حطيت à blanc، ال pâte قاعدة تطيب، هاكا température فيه caractéristiques حلو برشا سوم والله. نجمو تو نتاقيو شكون من جماعه نتاع ويربول نجمو يعاونا في السوم نتاع ويربول. نرجعو الميكرو لهنا. donc كيما قلت لكم بالنسبة للكوجينه، على قد ما دلوا الكوجينه، الكوجينه تدللكم بالحق. نحاولوا ناخذوا les appareils، l'outillage، l'appareillage و les outils اللي يعاونونا الكل في الكوجينه. donc قبل كل شيء بالحق راهو les appareils والحاجات هذوكم هما اللي رتحونا في الدباره نتاعنا. به باش ناخذوا فيسع فيسع le temps اللي هي تطيب، باش ناخذوا طريف اللحم مفروم باش نكعبروه. بالنسبة للحم مفروم باش ناخذوا اللحم مفروم، عندنا لحم مفروم تاع société فرح حاضر. باش نزيدو شوية ملح، شوية فلفل، شوية ثوم، شوية هريسه وشوية نعناع. هذايا بالنسبة للحم مفروم. نفقدوا ال pâte، ناخذوا ال farce، ناخذوا العظم، نجيبوا صحيفة نكسروا بالكعبة بالكعبة، ما نخليوش ال pâte تبدا surtout جارية، يعني هاكا نتبعوها. كيف قلت لكم ال four déjà intelligent، الوقت اللي عمرت عليه يجاوبك فيسع فيسع. باش نحط كعبة عظم. يعطيكم الصحة انتوما زاده اللي قاعدين تتبعوا فيا. كوجينة غرام كيما تقول، اي bien sûr يا الياس الكوجينة غرام، والله بالحق كوجينة راهي فن، كوجينة راهي محبة، كوجينة كل شيء، كوجينة مفيد. الحاجة باهية l'objectif تاعنا اللي برشا ناس يحبوا كوجينة وبرشا ناس يحبوا كوجينة. بالطبيعة مانيش مسؤول على النفسية والقلوب المريضة شوية اللي ما تحبش الكوجينة وما تحبش الشيفان، قولوا لهم راهو كما تاكلش ما تنجمش تعيش. c'est grâce à nous احنا الكوجينة والوالدينا، يعني امهاتنا اللي هما يطيبونا باش نجموا ناكلوا ماكله ونعيشوا ونستمروا في الحياة هذه. donc فما كيما قلت لكم شكون يحب الكوجينه، فما شكون يكرهها، اما ان شاء الله الناس الكل تولي تحب الكوجينه وتحصل منفعه للناس الكل. باهي كيما قلت لكم بعد l'utilisation تاع العظم نحاولوا ديما نغسلوا يدينا، c'est parmi les habitudes اللي واحد يحاول يتعلمهم باش يستفيد. باهي نتبعوا ال pâte، شوفوها normalement حضرت. donc ال pâte déjà à blanc حاضره، باش نحطها بحذاكم هنا هكا فوق ال soupe باش نديكوريو بالسياسة بالسياسة بوراق سناخ زاد كيف كيف من الفوق. انا اشكي كوجينه اي بالطبيعة حاجة باهيه برشا، حاجة تفرح. كوجينه نفس محمد نيس. donc نحطوها لهنا باش نصبو ال farce. تحية زادة كيف كيف للنساء اللي طيبوا، يعني نعرفوا تحية زادة للنساء اللي طيبوا، نعرفوا زادة كيف كيف وراء كل رجل عظيم امرأة، يعني تحية للنساء الكل. donc الراجل ما ينجح كان بمرته. حطينا ال farce توا، juste بعدت شوية عليكم على خاطر في ال partie هذيك حطيت les bandes. نحطو راق نتاع السبناخ، كوجينه تحب شكون مغروم بالطبيعه. رانا كيما قلت لكم، le bonheur est dans la cuisine يا شيف بول بوكوس. بالطبيعه يعطيك الصحة لازهر. Donc باش ناخذو اوراق هكا coloration، surtout الخضريه اللي هي شكون موجوده، نغموها بالفرماج. هاكا تبدا مشخشخة فرماج 100% ايمونتال طوندور. هاكا كملناه الكل. وراء كل شيء عظيم شنو ينجم يكون؟ اي بالطبيعة قلنا اي تنجم تقول عكس ذلك، تنجم تقول ما مش وراء كل رجل عظيم امراة. Bien sûr وراء كل رجل عظيم امراة، وكما نقولوا احنا ربي فضل النساء الكل، بالامهات بالنساء بالبنات بالخوات. باش ناخذ توا les bandes. سي الياس يحب يدخل في ازمة هاكا ما بين الرجال والنساء. الياس به سميه شاف وقتاش نستعملوا المروحة في ال four. كما قلت لك بالنسبة للمروحه في ال four راهو تستعملها في ال préparation، يعني quel que soit في ال chaud في ال sucré ولا في ال salé نجم تستعملها. علاش؟ على خاطر المروحة تعطي répartition كاملة نتاع chaleur. كيف كيف قاعد نحط في ال bande. المفيد هاك كيما قلت لكم الفايدة تحصل للناس كل. نجمو مع les bandes ونزيدو مازال عندنا شوية pâte به. صحيح اللي نطيب مغروم. اي خويا اي هاكا بدا الياس وقال ربي يخلينا نساء. اي ربي يخلينا نساء وربي عايش نساء الناس الكل. Donc كل واحد ربي يخلي له نساء اللي موجودين جنبه، نقولوا احنا مرته بنته اخته امه، ربي يفضلهم الكل. بلاش نساء سي الياس ما نجموش نعيشوا، راهم هما ركيزة من ركائز الحياة. تو كيما تراو ال pâte هاي هكا، تو باش نخليوها تطيب. كيف كيف نجمو ندهنوها بصفرة العظم، والا نجمو نخليوها هكا، ونجمو ناخذو شوية جنجلان نرشوه من فوق. ونرجعوها توا تطيب في ال four. نطفو شوية ال plan de travail نتاعنا. اي اكيد يا الياس، اكيد اكيد يا الياس، j'aime je partage. Donc نطفو الكوجينه كالعادة باش نعديو بالنسبة للكعبرات اللي هي اسمع يا سيدك شنية هذا الكل. Bonne fête des mères نعملوها dorure chef بال pinceau. Bien sûr تحب تعمل dorure بال pinceau، انا ما عملتش dorure بال pinceau، يعني كل واحد كيفاش يحاول يجتهد. باش ناخذوا partie من من اللحم مفروم كما قاعدين تشوفوا فيا. هاي partie من اللحم مفروم، نغسلو يدينا بالطبيعة، surtout عظم دجاج حوت اي حاجة ماذا بينا نحاولوا نغسلو يدينا ونبداو على نظافة. ناخذ شوية فلفل اكحل، شوية فلفل اكحل دوبلاش. انا نعناع شايح كيما قلت لكم، les épices هما موجودين. épices بن جميع تلقاهم في زهره la vitrine terroir، موجودة وين ال marché نتاع المرسى. نحط شوية نعناع شايح يعني bien bien soigné، راهو surtout les épices فيهم النكهة الزمنية. شوية ملح، شوية هريسه، باش ناخذ شوية هريسه، ما ننساوش الكبار surtout كبار، شوية تابل مفوح، فيسع فيسع فص تاع ثوم. يعني كيما قلت لكم راهي كوجينه، راهي محبة، راهي كوجينه غرام، راهي دنيا اخرى كوجينه. فيسع فيسع قصو ثوم، كل شيء هاكا نحضروا مع بعضنا منيو يعمل 66 كيف ان شاء الله يعجبكم. باهي l'astuce اللي باش نقولها لكم بالنسبة لل tout ce qui est boulettes de viande، يلزمكم تحطوا شوية ماء. علاش تحطوا شوية ماء؟ باش l'albumine se compacte. باش ناخذ شوية ماء، شوية تيرتين باش l'albumine se compacte. يعني l'astuce برشا يقول لك راهو عملت كعابر، الكعابر تفرتوا ولا الكعابر ما جاوني شايحين ولا حاجة. l'astuce ان يلزمنا ناخذ شوية ماء ونزيدوه للحم مفروم ونخدموه مليح مليح. به donc بالنسبة تو باش ناخذو كيبرات هذوكم تنكبروهم من بعد شوية. شايف نحبوك ياسر نتبع فيك رمضان عملاول في اولاد كوجينا في التاسعة، برافو عايشك يا الازهر. انا اليوم من سنة رمضان سنة vu que بدا في ال confinement، donc اخترنا باش نكونوا موجودين في الدار في كوجينه نتاع الدار. باش ناخدو fouet حمامي غسان. رمضانك مبروك شيف ويعطيك الصحة. اسكندر المرعي. Tarte هاني جايك ال tarte. نزيدوها وقت خاطر لقيت حساباتي في الوقت افلون. وليد مريم مثلوثي، dommage pas télé pour toi. ميسالش ما فماش تلفزة سنة، هاكا عملنا live في الدار. المفيد الفايدة تحصل. باش ناخدو توا سميد الوردة باش نصبوه فيسع فيسع. Donc y a mille et une recettes في وسط ال préparation. فيسع فيسع نصبو سميد ياخد coloration حلوة برشا كيما تراو. نجيب نوريكم هاو فيسع فيسع بعد ما صبينا سميد. على غالب كيما قال وليد donc فما surtout الكوفيد على غالب. طيب باش ناخذ الكعبرات نتاعنا، كعبرات هاكا نعملو كعبرات صغار كنا حضرناهم بالماء، زدناهم الماء باش جيت وخرت اليوم. يا ربي عينك chef. Merci merci يا وليد يعطيك الصحة. وليد ومريم مثلوثي. باش نصبو الكعبرات نتاعنا باش نطفي. Déjà chaleur retardée اللي موجودة هي اللي باش تخلينا اللحم مفروم ما فيهوش روح، يعني فيسع فيسع يحضر الزر. باش نزيدوه شوية كبار، تنجمو نزيدو فلفل بر العبيد. المفيد يكون هاكا منيو يعمل 66 كيف. Donc نشكر الناس الكل اللي تبعوا فيا على live كل يوم كيما عودناكم في رمضان الماضي ساعتين. الناس الكل نقول لكم راني نحبكم برشا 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 اللي قاعدين تتبعوا فيا على live وتشجعوا فيا باش نعمل برشا دبارات تعمل 66 كيف. نشكر الناس زاد كيف كيف اللي يساهموا باش يعاونوني في ال live. انتم partagez هاكا باش المنفعة تحصل للناس الكل. تنجموا تلقاوني على الفيسبوك شيف مؤمن بن يونس، الانستغرام زاد كيف كيف شيف مؤمن بن يونس. نشكر حازم بن عيسى راديو Banlieue Nord، خالد عويش تونسكوب، ونشكر les sponsors الكل اللي ساهموا في انجاح ال live هذايا، من مليحة لوندور، نجمه، الورده، دياري، ناتيلي، فرويتير، فوركيتا، ويربول، Maison Allemande، الناس الكل، les épices تاع بن جميع، زهره la vitrine terroir، فانواز، دكتور اوتكر، جولدينا، الناس الكل اللي عاونت باش ال live هذايا ينجح وهوكا يكون دبارة يوميا كل نهار لكم انتم. احبائي، راني نحبكم برشا برشا، وتوا ça y est هكا استانسنا ببعضنا تبارك الله. نذكركم اللي ان شاء الله يجدد موعدنا مرة اخرى غدوه بقدرة ربي في live اخر في دباره اخرى. ما بقى باش نقول لكم كان شهية طيبه، ربي يحميكم وربي يحفظكم. تابعوني من بعد surtout زاد كيف كيف على ال page باش تلقاو ال dressage. شهية طيبه.